شوفوا لي البنات la classe، la chemise ال papillon ديالها. اللي بغات لوليداتها اللبيسات ديال العيد موجودين في كيابي البنات، كيابي كاينين les pantalons، les chemises، كلشي موجود البنات. les sandales زويونين راقيين البنات، الصراحة زويونين فنين. فركتي على بنيتك. شوفوا لي هذا الشكل هذا، صراحة كيبقى غزال، كيجيو غير قصار هادو ب6 l'euro، وكاين هاد les jupes هادو كيبقاو ب9، pardon. بالنسبة للحويجات ديال العيد، الحويجات موجودين هنا في كيابي. شوفوا ليا هاد la chemise هادي كي جات مع السريويل، وكاين بزاف ديال les modèles، غير بقاو معايا غنشارك معكم كلشي البنات. حتى هاد les t-shirts البنات نصكم هكا، الا بغيتي ديروا اللبيسه تيجيو زوينين مع السريولات ديال التوب، كيجيو غزالين، 5 l'euro، 6 l'euro. غير بقاو معايا البنات. كسيوات غزالين هنايا في كيابي، 15 l'euro البنات كيجيو هاد الكسيوات بالنسبة للبنيات اللي taille حتى 12 عام البنات. ضروري نشارك معكم هاد الشكيلات هادو، ينفعوا مع الكسيوات تاع العيد ان شاء الله يا ربي. كاين هاد ال doré بحال هكذا، كاين الكحل ال doré، وكاين حتى هاد الخضير هذا. بالنسبة للوليدات كاين بزاف د الحويجات زوينين، عجبوني الحويجات ديال الوليدات البنات، الصراحة شي حاجة غزاله لكم. هاد التيشيرت هادو كيجيو فنين بالكميمات بحال هكذا، زوين هادو البنات، demi-saison كيجيو ب 8 l'euro، راه موجودين هنا في كيابي. كاين ديال les pantalons اللي كتبغي الوليدات تاع هذا الموديل هذا 14 l'euro كيدير، راه موجود هنايا في كيابي، وكاينين اللوينات. حاطين هاد السبرديلات ديال اديداس يبقاو فنين الوليدات، كيجيو ب 33 وتيجيو خفيفين. هاد الشكيله ديال السبرديلات بيضين بالنسبة للبنيات فنين 17 l'euro، كاين حتى هادو طالعين راه كيجيو ب 20. كاينين كسيوات خفيفين البنات في اللبسه بحال هكذا تيديروا 10 l'euro، كاين فيهم الالوان، غيبقاو معايا غنشارك معكم كلشي البنات. هادو راه les tailles كيبقاو حتى 12 عام. كاين البنات صراحة تينفعوا مع البنيات الصغار، 9 l'euro كيديروا، كاين هنايا في كيابي، كاين هذا اللون وكاين الازرق. هذه salopettes البنات jupe هكذا كيجيو فنين ديال ميني، كاين هذا ب 18 وكاين هذا الشكل هذا حتى هو كيحمر كيجي ب 18 l'euro حتى هو. بزاف الموديلات البنات في هاد الشكيلات هادو ديال les pantalons صراحة زوينين، تيبقاو هادو قصار وتيبقاو الاخرين راه طوال البنات، غير بقاو معايا. البنات كاين لاباس عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات جيت ال Primark، كنت نقول لكم Primark، قول لي فوزيه اللي ضربك على Primark. جيت لكيابي اختي، كيابي ماشي Primark. نصور لكم شوية الحوايج ديال الدراري الصغار. اللي بغات تشوف شي حاجة لبنياتها، شي حاجة ديال العيد ولا، قول لي فوزيه غير يدخل رمضان بعدا بالصحة والسلامه. ان شاء الله يا ربي غادي يدخل رمضان ان شاء الله يا ربي بالصحة والسلامه، ونعيدوا ان شاء الله بالصحة والسلامه. قولوا امين امين. مرحبا بكم البنات. هنايا حويجات ديال الوليدات كيحمقوا كيحمقوا البنات، شي حاجة غزاله غزاله بزاف. انا غنشارك معكم كلشي، غير بقاو معايا، صبروا معايا في الفيديو البنات. الا بغيتو تشوفوا، بغيتو تبرعوا، كلشي غادي نشاركو معكم. هانتوما كتشوفوا معايا السريولات، كلشي لوينات كاينين، وهنايا البنيات حتى هما كاينين حويجات بحال هكذا كسيوات. هنايا كنصور لكم من كيابي ديال بالما غرامو، بدلوا ليها la distribution، غزاله جات الصراحة شي حاجة زوينه، وكلشي organisé، صراحة شي حاجة فنه. Donc غنخلي لكم l'adresse في صندوق الوصف، بقاو معايا ما تمشيو فين، وما تنساوش واحد like. تهلاو فيا بلي راك البنات، قولوا لي شي حاجة في les commentaires. مرحبا بكم. نشوفوا الكسيوات هنايا، بحال الكسيوات ديال البنيات فن، كيجيو غزالين في اللبسه، 15 l'euro. كاين هذا الشكل هذا حتى هو، هاد لوين، يعني الثمن راه بحال بحال 15 l'euro، كيجيو زوينين. شوفوا من اللور كيفاش دايرين بحال هكذا، كيجيو زوينين في اللبسه. كاين هادو ما عجبونيش لان قلبتهم قبل من فاش دخلت وشفتهم هكا من اللور جايين محلولين هكذا، ما عجبونيش بزاف الصراحه. كل وحده والذوق ديالها، هي هما زويونين غير خسروهم خسارة بهذيك الفتحة كاع قد هكا من اللور. المهم كل واحد وكيفاش غتبان ليه. 18 l'euro البنات كيجيو، كاين الابيض وكاين ال rose، كاين حتى هذا اللون هذا. les sandales زويونين راقيين البنات، الصراحة زويونين فنين، كيجيو ما عرفتش لقيتي وحده محطوطة هنايا 18 l'euro، كيجيو 18 اورو، صراحة فنين. كاين هاد الكسيوات هادو حتى هما كيجيو بحال هكذا، يعني تجي معاهم ديك الكسيوه زوينة 15 l'euro، ديك les sandales 15 l'euro البنات. كاين هاد les hauts بحال هكذا 12، كيحطوا حويجات زوينين، وكاين بزاف ديال les couleurs، صراحة بزاف ديال le choix كاين هنايا في كيابي. Donc كيابي باش تتنفع البنات، الا حصلتي وخصاتك شي حاجة بالزربه كتجي كتهزي، كتلقاي الحوايج شوية ناقصين في الثمن وكتلقاي les couleurs اللي بغيتي. ولا شي نهارات شي كاينه شي حفلة في المدرسة عندهم قالوا لهم شي تركوا في الازرق ولا في، ضروري ما كتجي الكيابي وكتلقاي كلشي موجود. هادشي باش كتنفعنا كيابي. قولوا لي واش عندي الصح ولا لا؟ بغيت نشاركوا معكم غادي حيت غادي ينفعوكم الا هكا بتلبسي البنية في العيد شي كسيوه بحال هكذا، ضروري من هذا من الفوق، لان يعني كتجي في واحد الوقيته ما كاين برد ما كاين ما سخون الحال ما برد الحال. Donc هذا مزيان. كيجيو 9 l'euro، كيجي فيهم لوينات حتى هما، غير هادو تيبقاو زوينين مع الكسيوات، كيجيو زوينين هكا ذهبيين فنين، كيجيو مع كلشي. كاين هاد اللوين هذا بالنسبة لهادو اللي دابين بحال هكذا، وكاينين ال simple هكذا، يعني كاين هاد اللوينات هكذا. نشوف لكم الثمن 8، كيجيو 8. كاين ال bleu marine، كاين هذا الكحل بحال هكذا مع ال doré كيجي غزال حتى هو 9. donc هادو les simples 8 وهادو كيجيو ب9. صراحة تيبقاو فنين، هذا كينفع كيجي مع اللوان كامل هما البنات، كيجي زوين. كاين هاد الجاكيطه ديال الجين فنه ديال ديزني كيجي 26 لورو البنات، هذه الثمن ديالها. وكاينه la robe، راه حتى la robe حتى هي كاينه، شي حد ملبسها لهاد، انتم كتشوفوا معايا. المهم دايرين لها هذا وانتم المهم اللي بان لكم شي body بيض ولا rose هكذا اللي بغيتو. المهم ال salopette راه كيجي بحال هكذا jupe كسيوه، كتجي ب 18، يعني غير بوحدها هكذا ب 18 لورو. كيجيو مطلوقين بحال هكذا فيهم تشبيكه 18 لورو حتى هما نفس الحاجه، فيهم الصديفات هكا من اللور 18 لورو. الثوب ديالهم راه مطلوق زوينين. 18 اورو. كاين l'orange، كاين الصفر، وكاين كاين كاين ال rose. هاد la partie هادي بغيت نشوف معكم les t-shirts ونشوف معكم هاد السريولات هادو كيبقاو زوينين هنايا في كيابي، كيحطوهم ديما تيكونوا موجودين. يعني كيابي واش زوينه، ما كتصدعيش راسك، كتجي كتلقاي اللوينات كاع اللي بغيتي، تيكون فيها ال simple، تيكون فيها شي حاجة اللي بغيتيها مزوقه. 8 لورو كيجيو هادو البنات، 8 اورو، وكيجيو فيهم اللوينات. شوفوا معايا l'orange، ال mauve، الفصاله ديالهم هانتوما كتشوفوا معايا هنايا كتجي بحال هكذا الفصاله بحال هكذا. اللوينات راه تيبقاو موجودين كاع اللوينات كتلقاوهم، هانتوما كتشوفوا معايا كنوريكم كلشي. Les tailles كما كنقول لكم ديما تيبقاو حتى 12 عام، donc هادو من 3 سنين حتى 12 عام. كاينين نبقاو في نفس الموديلات ديال هاد السراول، mais الفصاله مختلفه، شكل اخر، كيجيو هكذا غير حتى الركيبة corset. كيجيو هادو كيجيو فنين حتى هما البنيات، وكيجيو مزيرين، كيجيو زوينين في اللبسه هكذا في ملي كيسخن الحال. لوينات ها هما نتوما كتشوفوا معايا، راه دايرين لوينات ديال الصيف نيت، هادو اللي تيجيو هكذا قصيورين. الثمن ديالهم كيجي 9 لورو، donc هادوك الاخرين 8 وهادو كيجيو 9. هاد الشكل هذا حتى هو كيجي 18 لورو، 18 اورو. كاين هاد الشكيلات هادو فنين ديال ديزني حتى هما 14 لورو، كيجي le haut و le pantalon. ها هو شوف لكم واش ديال ديزني هذا؟ Non، ماشي بحالو البنات، هذا ماشي بحالو، يقدر الاخر ما كاينش ولا واش نيت ماشي مع هذا. Non، ماشي نفس le thème، ماشي نفس le thème، ولكن حاطين نفس اللون. المهم السروال كيجي ب 8 وهذا كيجي ب 14، mais ما بالياش السروال ديالو في نفس le thème كيجي ب 14. كاين هذا الشورت حتى هو ديال الجين بحال هكذا تيجي 14 لورو، زوين هاد الشكيلات هادو. كاين هاد la jupe مختلفة شوية جاية ب 14، جاية بحال هكذا. Non، ماشي jupe، سمحوا لي، هذا الشورت تيجي short و jupe. كاينين شكيلات زوينين الصراحه. كاين هادو دايرين لهم هاد الشكل هذا ديال ستيتش ب 9 لورو. partie هادي فيها هاد les chemises هادو قلت نوريهم لكم، كيجيو 12 لورو، donc حتى هادي يقدر يمكن 12 نفس الحاجه. وهنايا راه كسيوه، هادي كسيوه نوريكم الثمن، يقدر يكون بحال هنا 15. غادي نتاكد لكم، ما كنبغيش نغلط لكم في الاثمنه. 15 لورو البنات كيجيو هادو زوينين، زوين هاد الشكل عجبني في الخزي زوين، 15 لورو. كاينه dernière chance، الصراحة ما كاينش حاجة كثيره، كاين هنايا شوية وكاين حتى عند الدراري حاطين شي صبيبطات، donc ناقص 50% هادو كيجيو. بالنسبة لي بغيتي تشوف هكا تاخدي لي بنيتك العام الجاي ما فيها باس، ناقص 50%. هذا تا هو ناقص 30%. وكاين هادو تا هما زوينين ما فيها باس، اللي بغيت تاخذوهم هكذا ناقص 50% راه بيجيو ب 16 لورو. هادو بيجيو زوينين تاع الجين تا هما كيبقاو زوينين، 12 لورو، 12 اورو البنات، كيجيو بجويبات من الجناب زويونين. كاين هاد les chemises هكا تا هما تيجيو ديال الجين، دايرينهم مع هاد التيشيرت بحال هكذا، جات اللبسه زوينة مع الجين جي غزاله، 12 لورو. هاد التيشيرت هكذا، يعني هاد le haut جاي ماشي تيشيرت، هذا ال body هكذا سخون، الثمن فينا هو 10 لورو، كيجي ب 10 اورو، بصراحة كيبقى فنيون. وهنايا راه بداو تيحطوا الشورطات الحويجات ديال الصيف فنين، هادو 10 لورو كيجيو حتى هما 10 اورو. والجينات حتى هما موجودين هنايا في كيابي، صراحة كتجي كتلقاي كلشي والاثمنه راه تيبقاو صراحة مزيانين. هادو كيجيو هاد الشكيلات كيجيو ب 13، وكاينين جينات اخرين يقدر كيجيو واش ب 10 ولا يمكن ب 10. المهم هادو راه كيجيو بشكل اخر، يعني فيهم الفصاله بحال هكذا زوينه. هاد الفصاله هادي كتجي زوينة في اللبسه هكا مع السبر ديالها كتجي زوينين. كيجيو كي قلت لكم 13 لورو. اللوينات اللي كاينين راهم هاد الجوج هادو، وكاين الكحل حتى هو هنايا موجودين. هاد الشكل هادو جايين هكذا مزيرين بحال هكذا 13 لورو كيجيو حتى هما، راه فيهم الكحل حتى هما فنين. كاين ديال ديما حتى هما كيجيو 9، هادو حتى هما فنين، هادو تيجيو في اللبسه تينفعوا هكذا مع تيشيرت كيجيو زوينين في اللبسه وتيكونوا موجودين هنايا في كيابي، كيجيو ب9. راه كاين حتى le gris. التفركيز هذا، هاد الشكيلات هادو زوينين عجبوني البنيات، كيجي هكا غير قصيور هكذا، يعني يقدر تاخديه لا جهة juste مع la ceinture ديال la jupe فنين. ها هي واحد la jupe هنا محطوطه، نوريكم، تيجي بحال هكا باش يبان الديكور ديال la jupe، كتجي لبسه فنيونه، غزال غزال. هذا الموديل هذا في الحقيقة تيبقى البيض والكحل ولكن تيجي زوين. التيشيرت كيجي شوفوا الثمن فين هو، 6 اورو قدامي، ما عرفتش كنقلب. و la jupe كتجي، نشوف معاكم، كتجي 9، donc الفوق 6 و la jupe 9. صراحة فنين هادو، تيجيو زوينين في اللبسه. طيب البنات، كي قلت لكم راه تيبقاو حتى 12 عام. فيها حتى الكحل، حتى هاد اللون هذا بحال هكذا، يعني ما فيهش هاد الوريدات، كاين غير simple هكا. الا بغيتو ديروا غير simple بحال هكذا، mais je crois مع داك الاخر جات مزيانه. وكاين الكحل simple عاوتاني بحال هكذا، نفس الحاجه، راه كدير 10. كيله ديال les hauts البنات غزالين، عجبوني، الثوب ديالهم زوين، يعني تيبان زوين. ال col مجموع بحال هكذا فنيون، كيجيو 6 l'euro. تقدروا ديروها مع هاد la jupe بحال هكذا، زوينة la jupe حتى هي، كتجيب 9، تجي بحال هكذا. كيجيو غير قصار هادو باش كيجيو juste مع la ceinture ديال la jupe، وكتبان تيبان الموديل ديال la jupe. كاينه حتى هاد la jupe حتى هي بحال هكذا simple حتى هي، هذا راه فيه هاد اللون هذا مخطط حتى هو، زويونين. كيعجبوني هاد الشكيلات هكا البنيات الصغار، كيجيو خفيفين في اللبسه، زوينين. donc هاد اللبسات هادو راه من 3 سنين حتى 12 عام البنات. كاين les jupes من هنايا، كاين هاد الشكل هكا مخطط، راه كلهم نفس الحاجه، الثمن بحال بحال. هادو نشوفوا الثمن 10 l'euro، donc هادو كيبقاو ب 10 euros، حتى هما زوينين، كينفعوا هاد les jupes هكا البنيات في الصيف. وهنايا كيابي تيكون عندهم ثمن زوين. هادو des pantalons بحال هكذا كيجيو حتى هما زوينين. هادو بونطالون، الثمن ديالهم، شوف لكم الثمن، هما هادو كيجيو 15، les pantalons تيجيو 15، ولا les jupes راه كيجيو 10 l'euro. كاين حتى هاد اللون هذا. كاين les robes حتى هما، هاد les robes هكا خفيفين بحال هكذا، تيجيو ديال القطن حتى هما، كيجي الثمن ديالهم، شوفوا الثمن، كيجيو ب10 هادو، 10 l'euro. كيجي هاد اللون هذا gris. كاين هاد الشكل هكا بحال هكا، شوفوا معايا، هذا كيجي نفس الشكل غير الزواق اللي مختلف، تيجي زويونين، 10 l'euro البنات كيبقاو هاد. كاين هاد الشكيلات هادو كيجيو غير خفاف بحال هكذا، المهم كيحطوهم موجودين هنايا في كيابي، الثمن ديالهم كيجيو 13. وكاين تيكون فيهم لوينات، كاين هاد الخضير هذا حتى هو، كيجيو غير مرخيين هكذا ديال الصيف. هاد الشكيلات هكا تيجيو هاد الكسيوات بحال هكذا، يجيو بحال شكل ديال salopette، 13 l'euro كيجيو حتى هما، راه 12 عام البنات، من 3 سنين حتى 12 عام. عندهم هاد les t-shirts هادو، يعني كتقدر تجي مع تيشيرت بحال هكذا ولا مع بيض. انا كيعجبني البيض مع هاد الشكيلات هادو، كيعجبني الابيض، كيجي زويون. Donc نكمل لكم، تيبانوا لي واحد السريولات لهيه هادي باش تعلق كاع هاد الكسيوه هادي ما عطاش جاها. السريولات نبدا لكم بالجينات. الجينات هنايا 10 l'euro كيجيو، والفصاله ديالهم هانتوما كتشوفوا معايا، كيجيو مزيرين هكذا، 10 euros. ولوينات ها هما بحال هكذا، كاين الكحل وكاين هنايا هادو تيجيو في اللوينات بحال هكذا، يعني كاين هادو كيجيو ب 13، يعني كاين ال rose. هادو تيجيو في الصاله ديالهم عريضه، يعني ماشي بحال الاخر، هادو في صاله عريضة بحال هكذا، جاية كلها هي عريضه. كاين هذا اللون هذا حتى هو، هادو كيجيو ب 13. donc هاد السريوات حتى هما، هاد les modèles راه موجودين هنايا. كاينات هادو كيجيو ليغينز بحال هكذا، كيجيو مزيرين وفيهم هاد الجويبات هكذا من هنا، زوين هادو حتى هما، تيجيو 6 euros. كيجيو ال gris، كاين ال gris وكاين الكحل. نشوفوا واش هادو نفس الشكل. oui البنات، كاع هاد التشكيلات هادو كلهم نفس الموديل. شوفوا معايا هنايا اللوينات تيكونوا موجودين، ضروري ما تلقاي اللون اللي بغيتي. كيجيو ب 6 l'euro، الثمن ديالهم تيبقى مزيان. وكاين هاد ديال القطن حتى هما تيكونوا موجودين هكا simple بحال هكذا ب 3 زورو، تيكونوا موجودين حتى هما في اللوينات. حاولت نوريكم كلشي هاد البلاصه، ما كنعرفش نجي نوريكم غير شويه، ملي كنجي كنبغي نوريكم كلشي. هنايا باش زوين كتلقاو كاع les couleurs اللي بغيتو حتى في السريولات. انا غندوز دابا نوريكم شي سريولات، كاع الالوان كاين فيهم، يعني كلشي اللوينات. نوريكم هاد التيشيرتات هنايا. المهم كيابي راه ديما تتبقى 4 l'euro 50، 2 l'euro، 3 l'euro 50 بحال هكذا، وحسب الموديل، يعني شنو زواق فيه وداك الشيء. شوفوا معايا كيجيو بحال هكذا، نتوما كتشوفوا معايا شكيلات، باش ما نطولش عليكم الفيديو ندوز غير هكذا في هاد les t-shirts. نتوما كتشوفوا معايا اللوينات اللي كاينين. donc les t-shirts راه حطوا الموديلات كلشي راه كيبقى 2 l'euro 50، 2 l'euro، 3، 4 l'euro 50 maximum. هذيك سيوات ديال القطن ديال الصيف تا هما تيبقاو فنين، هادو ضروريين يكونوا عندكم لبنياتكم ويكونوا زعما بالكثره، يعني تاخذي ثلاثة ولا وكيبقاو تيبدلوا بهم، ولا اربعة تيبدلوا بهم، ما تيشبعوش منهم، تيرتاحوا فيهم في الصيف. 4 l'euro 50 كيبقاو، الثمن ديالهم راه رخيص بزاف. وانتم كتشوفوا معايا الموديلات، يعني تيكونوا بزاف ديال اللوينات في هادو. من بعد ان شاء الله ديك الساعة راه غادي نوريكم ب les détails. هادشي كله هو ديال الصيف، ولكن من دابا صافي راه سخن الحال، دابا بدا تيسخن الحال واخا هكاك. 4 l'euro 50 البنات كيبقى. كاين هاد اللون هذا حتى هو. هاد السبرديلات هادو كيجيو هكذا بيضين simple، 17 لورو كيديروا. Les pointures راه تيبقاو من 26، non، 28 حتى 35. كاين هاد الشكل هذا حتى هو، هذا كان قبل يمكن، هذا يعني ماشي جديد ديال دابا. قلت انا ما بحال باليا بزاف هاد ال rose. هذا كيجي 20 لورو كيجيو هادو. شاخر البنات، هذا الموديل حتى هو يعني نفس الموديل 20 لورو، وهذا حتى هو راه تيبقى زويون. بقاو معايا البنات، غادي نزيد نشارك معكم حويجات ديال الوليدات، شي حاجة خطيرة البنات، خطيره. يلا بقاو معايا. بالنسبة للوليدات كاين بزاف د الحويجات زوينين، عجبوني الحويجات ديال الوليدات البنات، الصراحة شي حاجة غزاله. هاد التريكوات هادو كيبقاو 12 لورو بحال هكذا، تيجيو الثوب ديالهم راه غير رقيق ولكن سخيخنين دافيين. les chemises هنايا شوفوا لي la classe، 10 لورو البنات هادو كيجيو. والسريولات راه ما نقول لكمش، غندوز لكم بلاصة السريولات وتشوفوا كلشي موجود هنايا، واللوينات كلشي موجودين. 17 لورو البنات كتجي هاد السبرزيله هادي. كاين هادو ديال سوبر ماريو تيجيو ب 24. اش غنقول لكم هنا شي حاجة اخرى، تلفت البنات والله تلفوني. هاد السبرديلات كاين بزاف د الاشكال. 19 لورو كيجي هاد الزرقاء هنايا. هاد الشكل هذا، هاد الشكل كان محطوط، هو اللي قلت لكم بحال عند البنيات. 20، هذا 20 بلا ما نقلبوا 20، هادو كيجيو 20 البنات هادو. صافي البنات، هادو اللي طالعين كيجيو ب 20. هاد les t-shirts في هاد اللوينات بحال هكذا، هادو فنين، هادو زوينين، كيجيو بحال هكذا، يعني تيجي الثوب ديالهم غليظ بحال les sweats، تيجيو هادو فنين هادو. Donc فيهم هاد اللون، فيهم هاد الزرق هذا، غزالين هادو، حتى الثمن ديالهم مزيان. كاين هاد اللون هذا 8 لورو كيجيو البنات، 8 لورو زوينين. شوفوا من الجهة الاخرى هاد الزرق والبيج زوين هكا مع السريولات يجي زوين، فنين. فيهم الاحمر وال bleu marine. Donc 8 لورو من 3 سنين حتى 12 عام هادو. ياك بحال عند البنات حاطين هاد les dernières chances هنايا عندنا ناقص 20%، تيبقاو سخان، يعني الا بغيتو تاخذوهم من بعد ما دابا صافي راه سخن الحال. هادو جداد يلاه حطوهم، هادو تيجيو فيهم الضو. Oui البنات، هادو تيشعل فيهم الضو، كيجيو 24، دايرين لهم 24 ديال ديناصور هكذا. الوليدات كيعجبوهم هاد الشكيلات هادو، 24. في بريمارك باقي ما حطوهمش، les sandales باقي ما حطوهمش. Donc هادو لقيت عندهم هاد الشكل هذا. شوفوا لي هنا هاد les chemises هادو كيليقوا مع حويجات ديال العيد، مع سريوال يجيو فنين هادو. انا غنبقى نهزها في يديا وغادي نمشي لكم تشوفوا السراول. بالي غير هنا بحال هكذا لبسه très classe هكا للعيد، فوقها مثلا شي جاكيطه غير خفيفة ولا شي حاجة الا كان البرد، ولكن ما تنظنش انا يكون البرد. المهم هاد الشكيلات ديال السريولات راه كيبقاو 10 لورو البنات، وفيهم اللوينات. هانتوما كتشوفوا معايا، شوفوا معايا، صراحة شي حاجة زوينه، كتلقاي كلشي les modèles، كلشي اللوينات راه موجودين، يعني مابقاش تعذبي. وهنايا هاد la chemise راه فيها حتى هذاك اللون هكا مخطط بحال هكذا، شوفوا معايا هذا المخطط. وكاينين شكيلات هنا simple عاوتاني هنا. تنقول لكم بالنسبة للدراري باش الا بغيتو لهم شي لبسات هكذا ديال العيد، 12 لورو هاد ال simple بحال هكذا. وكاينه حتى الزرق، فيها حتى الزرق حتى هو. ها انتم البنات شوفوا لي الزرق في ال col هنايا، تيجيو فنين هكا مع ال bleu marine ولا مع هذاك اللون نيت هكذا، داك الباش كيجي مع كلشي. انا غادية في هاد البلاصة هادي، كاين بزاف البنات، يعني ما نقدرش ندير لكم كلشي في فيديو واحد، ولكن الاغلبية رانا كان maximum كنشاركوا معكم. هنايا la chemise بال cravate ديالها، شوفوا ليا التريكي 12 لورو. هنايا البابيون ديالها حتى هي 12 لورو البنات، عاوتاني كيبقاو كاين الابيض وكاين هاد اللون هذا. الصراحة هنايا je crois بان احسن بلاصة باش تقدروا تلقاو شي حاجة هكذا الا بغيتوها classe في العيد لوليداتكم. هاد السريولات كيجيو فنين بالسميطات ديالهم بحال هكذا، كاين فيهم حتى ال bleu marine حتى هما. هنايا البنات dernière chance، يعني ما غاديش نقول لكم، ما نخليكم حتى الفيديو تنفاجئكم ب dernière chance راه كاينه، حيت ما تنبين شي حاجة كثيره. Donc انا ما تنبغيش ندير ديك الطريقة ديال ندير التصويره وندير العنوان على واحد الحاجة اللي ماشي في بلاصتها. Donc ما غاديش انا على صباط ديال اصلا ما غاديش تقدري تستعمليه دابا، يعني غادي تشريه باش تستعمليه العام الجاي لوليداتك، وغادي ندير عليها انا العنوان والتصويره. Non، يعني ما خاصنيش نتعامل مع المتتبعين ديالي بحال، non، ما خاصنيش ندير بحال هكذا. Donc انا هكا ما كيعجبنيش. Donc تنبغي كل حاجة بقيمتها. انا اللي جراتني انه ال magasin صراحة زوين، يعني بدلو ال magasin وعاد كاين بزاف ديال الشكيلات وكاين حويجات classe، يعني كاين حويجات classe. داكشي باش قلتها لكم في الاول، هذا ما كان. Mais les dernières chances راه شي حاجة قليله البنات، يعني كذبوش على راسنا. وهذا ناقص 20%، هذا راه كيجي ناقص 70%، مزيان بحال هذا مزيان ناقص 70%، كيجي كان 25 ودابا راه داير لي ناقص 70%، غيبقى الثمن مزيان. راه كاين les pointures. Les t-shirts كيجيو ب5 لورو. هاد الشكيلات كيجي فيهم هكا الصديفات بحال هكذا. فنين وفي اللوينات، في اللوينات 5 اورو البنات. les t-shirts هادو كيجيو بجوج، كيجيو simples حتى هما فنين. كاين هنايا هادو تيجيو تريكويات هكا سخيخنين غزالين البنات في اللبسه الصراحه. شوفوا لي هذا مثلا مع اي بونطالون هنايا راه يجي زوين، مع هاد ال bleu marine كيجي مع اي حاجه. شوفوا معايا داك ال rappel تاع الصديفات زوينين. les t-shirts كاين بزاف تشكيلات عاوتاني، كي قلت لكم عند البنات 4 لورو 50، من 2 لورو حتى 4 لورو 50. donc نتوما كتشوفوا معايا اللوينات، شوفوا معايا داك l'orange في التحت هكذا كيجيو زوينين مع الشورت تاع الجين مع السريولات حتى هما. المهم هانتوما كتشوفوا معايا كاين هذا الزرق، الابيض هنا المخطط بحال هكذا، كاين بزاف ديال الشكيلات. راه ماشي غير هذا، مثلا هذا اللي ديت لكم دابا هذا يجي مع داك اللوينات الاخرين اللي مغلوقين من غير، اما هذاك البيج كيجي مع كلشي. هنا ال bleu marine، كاين الاخضر زوينين هادو، عجبوني هادو مخططين هادو. اش بان لكم البنات؟ قولوا لي شي حاجة في ال commentaire البنات، قولوا لي راه ما عجبتونيش في الفيديو ديال بريمارك، حطيت لكم فيديو وصورت لكم البيجامات والو البنات ما قلتوا لي والو، ما جيتوا عندي هضرتوا معايا. المهم البنات انا كنتسناكم تفاعلوا معايا واحد شوية في الفيديو ديالي باش تزعموني نقدر نصور لكم اكثر واكثر. هنايا البنات كاين هاد les polos جايين ب5، هادو تيكونوا مخطين ب6. المهم ال simple تيبقاو ب5، وهادو تيجي فيهم هكذا جوج تلوينات ب6. اش قلت لكم البنات؟ راه شي حاجة classe البنات، classe. شوفوا لي هنايا التريكو مع الشوميز ديالو. المهم راه غير ملبسينهم، راه كل واحد بوحدو 9 لورو. وهاد التريكو هذا ما عرفتش فين حاطينه، ولكن نشوف واش معلق فيه الثمن هنا. 13، كيجي ب 13. التريولات كيجيو هكذا ديال يعني تجين هكا في هذا اللون هكا، يعني تيكون قاصح الثوب ديالهم ماشي بحال الاخرين. كيجيو je crois بحال البنيات 8 البنات. الثمن ديالهم زوين بزاف. وكاين اللوينات هنايا، شوفوا معايا ال bleu marine، الخزي، الكحل، كلشي اللوينات موجودين. وباقي كاين واحد ال gris من اللور، نتوما كتشوفوا معايا ال gris حتى هو من اللور. عطيني هاد السبرديلات ديال اديداس اللي بغات الوليدة شي سبرديلات ديال اديداس. شوفوا هذه صغيرة صغيره، هذه كتجي يمكن نمره 20 ولا، المهم صغيرة هذه. الثمن ديالها 33 لورو. هاد السبرديله ديال اديداس، حاطين الكاسكيطات، حاطين هاد les t-shirts هادو حتى هما ديال اديداس جايين ب 15، فنين هادو حتى هما زوينين. هذه لبيسه كاملة هكا ديال اديداس. ويلا البنات هذه البيسه كيجي الشورت وكيجي التيشيرت ب 35، لبسه كاملها. سبرديله زويونه البنات، تجي فنيونه. كاين هاد التيشيرت هادو ديال سوبر ماريو حتى هما تيبقاو فنين. كيجيو 9 لورو بحال هكذا، كيجيو 9 حاطينهم هنايا. هادو المهم شكل اخر عاوتاني، 7 كيجيو هادو. المهم هاد الشكل هادو راه زايدين في الثمن، كيجيو 6 هكا 7. كاين هاد الشكل هذا حتى هو. المهم كاين بزاف ما يتشاف هنايا، الا بقينا النهار كامل وغادي نبقاو هنا ما غاديش تقادا. كاين بزاف ديال الحوايج البنات، ولكن غيبقاو معايا نكمل لكم. sandales البنات، يعني بداو تيحطوا هنايا les sandales حتى هما كيجيو 15 لورو. هذوك الاخرين شوية طالعين في الثمن اللي وريتكم في الاول حيت فيهم الضو، دوك تيجيو 24 وقلت لكم 24. هادو كيجيو 15. و les pointures راه كيجيو كي قلت لكم من 28 حتى ل 35 بحال البنيات. les casquettes البنات شوفوا معايا موجودين حتى هما 8 لورو هذا الشكل هذا. هادو راه كيجيو غير ب6. غير وليدات هاد التشكيلة تاع السريولات هكذا تيجيو بحال هكذا من هنايا، هادو كيجيو 14 هادو. كاين هاد اللون هذا وهاد اللون هذا، كيجي هاد اللون ضروري يكون، عاد ديك الساعة تشوفوا اللون الاخرين. هذا ضروري 14 لور البنات كيجيو هادو. هي هادو هكذا باقي كيحتاجوهم الوليدات، يعني واخا بدا تيسخن الحال كيلبسوهم هكا غير بوحدهم. فنين هادو حتى هما، هاد الاحمر زوين. شوفوا الثمن الا بان ليا شي واحد اخر باين 8، كيجيو غير 8 البنات زوينين. زوين الثمن ديالهم. هاد الاحمر زوين في الشكل ديالو. كاين هاد اللون هذا، كاين هاد simple بحال هكذا فيه هاد la bicyclette بحال هكذا، كيديروا 8. جينات هانتوما كتشوفوا معايا الجينات كلشي موجود، يعني كلشي موجود. راه وريتكم الجهة الاخرى. كلهم راه كيبقاو الثمن. نعاود البنات بلاتي نشوف لكم الثمن هنا. الثمن ديالهم تيبقى 59، هاد الجينات 59. الجين بالنسبة للوليدات كاين هاد الشكل هذا mais سخون، هذا 28 سخون، ماشي بحال اللي وريتكم عند البنيات، هذا سخون. كاينه هادي البنات، هادي هي اللي بحال هاد الوقيته كيجيو فنين هادو 26. اللور ما فيهمش حتى شي حاجة، اللور 26 لورو كيجيو. وكاين هاد العاديين هكذا 17 لورو. هنايا هادو ديال Paw Patrol 10 لورو كيجيو زوينين هاد الشوطات حتى هما 10 euros. كنشوف حاجة كتبان ليا حاجة اخرى، راه دخت هنايا البنات اليوم دخت. هادي تيشيرت حتى هما كيجيو 9، هادو بالنسبة لل personnalisé بحال هكذا كيجيو 9 لورو. هكا السونيك. المهم هاد الشكيلات موجودين هانتوما كتشوفوا معايا. كلشي موجود. انا راه كيابي بدلوا ليها l'organisation هكا، وصراحة جات زوينه، انا عجباتني، جات منظمة وفيها بزاف. راه دابا هنا غير البلاصة ديال الدراري الصغار وعاد les femmes، وانا غادي نحاول ندير لكم فيديو ديال التيسا ديال les femmes ان شاء الله. شوفوا معايا راه l'ensemble كامل هنايا، la chemise ب9، هنايا 25، والسروال شوفوا هذا السروال ديالها هو non، هو هذا اللي اللور، هذاك الجين هو هذا وهذا. شوفوا يا البنات، شوفوا ليا التفركيس هنايا 15 لورو البنات، كيجي 15 لورو. المهم البنات انا حاولت نشارك معكم كاع اللي بانت ليا شاركتها معكم. ما تنساوش البنات بواحد like، تهلاو في بريك وتفاعلوا معايا شويه. دوزوا عندي التيك توك، راه التيك توك بديت كنحط فيه باش تشجعوني. وتبارك الله 9K تقريبا بغينا نوصلوا، والتيك توك باقي ما وصلتوش عندي، راه خاصني حتى في التيك توك يكون عندي 9K. هكا ضحكه معكم البنات، مرحبا بكم. ديروا اللي جات على خاطركم، مرحبا بكم. المهم نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، خليتكم على خير.